Ouais, θ équilibre 2 راه كتساوي هي θ équilibre 1 بلس بي صافي. θ équilibre 1 كاينة بين اش بين 0 و بي سور 2، θ équilibre 2 كاينة اونتر بي و 3 بي سور 2. بحال انها θ équilibre 1 باش تلاقاها ليا راه شدت بي θ équilibre 1 وزيد عليها بي صافي. ماشي باش خاص نكرر. اول حاجة باش نوجد θ équilibre الاولى و الثانية خاصني نوجد بعدا بوزيسيون ديكيليبر ياك. بوزيسيون ديكيليبر ها هي شفت البوزيسيون ديكيليبر هي هادي صافي. هي هادي. اول حاجه عندي هاد التيتا ايكليبر عندي واحد فونكسيون ارك طونجونت. ارك طونجونت نشوف بعدا ارك طونجونت هو يعني الفونكسيون ديال بحالاش اللي كنعرف عليه انا هادشي هو كونستانت و بوزيتيف كبر من زيرو. علاش لا ماستر كبر من زيرو ك هاي الإجابة ديالي ك معرفتش واش هادها لا لا هاي فورس غيدو هكا ديجا غتكون بوزيتيف. المهم علينا المهم هاد الكونست راه هادوك هما لي كونستانت بوزيتيف. انا جي و ار غيكون بوزيتيف مزيان حيت ار مسافة و جي رجال الطاقة على سير. دونك فونكسيون ديال ارك طونو دايرة بحال هكا كتكون عندي هي بي سور دو او موان بي سور دو. دونك دايرة بحال هكا. هادي هي الفونكسيون ديال ارك طونجونت اكس مزيان. الا حطوا معايا ان هادو لي كونستونت ياك كونستونت بوزيتيف يعني فين غيتوجدو. و ارك طونجونت هي واحد الفونكسيون مالها فونكسيون ستريكتومون كرواسون ستريكتومون كرواسون يعني هادو بما انهم بوزيتيف ياك و اف كرواسون يعني حتى اللي فيها شي حاجه بوزيتيف يعني غتكون تخرج لك نتيجه بوزيتيف يعني تخرج لنا في هاد المجال هذا. دونك تيتا ايكيليبر ان غتخرج لنا هنا تيتا ايكيليبر ان غتخرج لنا هنا في هاد المجال هذا في هاد المجال هذا غنقوليو اش اف دي اكس ارك طونجونت اكس مالها هي ستريكتومون كرواسون و هاد لي كونستانت بوزيتيف. واحد الفونكسيون حطيتي فيها شي حاجه هي كرواسون حطيتي فيها شي حاجه بوزيتيف راه تعطيك شي حاجه بوزيتيف. هاد المجال هذا انا قلت تاكليف اتفقوا عليه انها كاين في هاد المجال هذا. هاي شنو قالوا لي كاينه في هاد ليكزيرسيس هذا. ها هو شنو قالوا لي كاينه. قال لي كاينه تيتا ايكليبر اونتر 0 بي سور 2. هاي بين لان راه كاينه واحد تيتا ايكليبر بين 0 بي سور 2 مزيان. دابا نبينو على هادي مزيان. الو تيتا ايكليبر اش تيتا ايكليبر 2 اش كتساوي داكشي اللي عطيناه اللي عطينا تيتا ايكليبر 2 كتساوي هي تيتا ايكليبر 1 بلس بي صافي. كتساوي تيتا ايكليبر 1 بلس بي ياك. عندنا تيتا ايكليبر 1 راه ابارتون على المجال كاينه في المجال اللي هو 0 بي 0 بي سور ياك. يعني تيتا ايكليبر 2 كتنتمي للمجال هذا ولكن نزيدو بي ياك بي و 0 بي سور 2 بلس بي. دونك تيتا ايكليبر 2 كتنتمي لهاد المجال اللي هو بي وهنا 3 بي سور 2 3 بي سور 2. غنشوفو شنو غادينا. قالك بين لي انه اش بين لي انه راه تيتا ايكليبر 2 كتنتمي بي و 3 بي سور 2 تيل كو هاد اللعيبه هادي صافي. المهم راه بين لنا ان تيتا ايكليبر 2 كاين عرفت شنو لي كرواسون هذا او بروجيت دابا بروجيتيو هاد بي اف تي ولا ار اف تي
et les relations fondamentales de dynamique ou la PFT, principe fondamental de la dynamique. Soulever ER, on établir l'expression de la réaction Serre. D'abord, je donne la réaction de Serre. Je la réaction de Serre, c'est ER. Ça va que les la réaction de Serre. Là, en fonction de l'état, on est un point. Ça va rajoutons on voit le principe, on voit le force diagonale. Et d'abord, un projectile là. ER, devant l'expression, devant le ER. Déjà, أصلا تبقتو ياك المهم ديجا هو ديجا تبقتو هنا ياك غتبقى لي اش غتبقى لي دابا بروجيكتيل غتبقى لي ام جي سي تاع ار ياك دابا بروجيكسيون اش شنو عطيني ام جي سينوس تيتا ياك ام جي سينوس تيتا ونشوف الاخر شنو عطيني سي عطيني هادي كار كوسينوس تيتا موان بلس كار كوسينوس تيتا موان مزيان شنو واحد اخر اللي باقي لي الار ديما ديال الار باش متخلطش لكم مع هاد اللغه هاي صافي انا نسيت هنا وما كتبتهاش بلس ار صافي ار لار صافي اش كيساوي هادشي كيساوي هو بروجيكتيل هادي تبلي ام ار تيتا بوان égal à h égal à moins mr θ de point. حنا بغينا هاد θ دو حنا بغينا هاد الغياس عفوا بغينا هاد الغياس بغينا établir l'expression de la réaction R en fonction de θ ou de θ point θ point 0 θ يعني حول هادشي دير الطرف الاخر صافي كتساوي هي ناقص ام جي سينوس تيتا موان كا ار كوسينوس تيتا موان زان موان ام جي ولا موان ام ار تيتا دو بوان. شنو بان لي في السؤال لحظة شنو بان لي في السؤال قال لي هاد لا رياكسيون هادي اون فونكسيون تيتا و تيتا بوان شنو كاينة هي اون فونكسيون تيتا بوان ياك و تيتا صافي دابا شفت الرياكسيون ديال هذا هو التمرين هذا هو السؤال ديالي صافي نمشي للاخر اكسبريسيون لا montrer que l'équation différentielle mouvant pour petite accélération voisine تاع équilibre راح نحضروا على حاجه شنو غنفهمو مزيان شنو بغا يقول لنا هنا واحد مزيان قال لك montrer que l'équation différentielle mouvant pour petite accélération يعني واحد التبديلات صغيره voisinage تاع équilibre سيك عندي voisinage تاع équilibre ماشي تاع équilibre تاع équilibre مزيان اول حاجه شنو كان عندنا شنو بيتي اوفناج حنا سيدي واحد التلفزيون صغار كيفاش التلفزيون صغار واحد مزيان شنو كان عندنا تيتا دو بوان اش كتساوي اف دو تيتا ياك ايكال زيرو ياك حنا غنسمو التلفزيون الصغار غتكون عندنا تيتا دو بوان ياك تيتا دو بوان اش كتساوي هي تيتا ايكيليبر زائد واحد بوتيت اوسيلاسيون يعني واحد التدابات صغار اللي هي ابسيلون زعما شي حاجه صغيره بوتيت مكاينش في الماتير شي حاجه صغيره دونك كيفاش صافي دونك هاد تيتا دو بوان عوضها بهاد الحاجه هادي الو عفوا انا عفوا نقول تيتا كتساوي تيتا بلس هذاك التدابات الصغار مزيان يعني تكون في اكيليبر واحد التدابات لي صغار مزيان دونك غنخفيها ندير صافي هادشي هو اللي كاين باش كندير اوسيلاسيون دونك اورنا égal à h f de θ égal à 0 implique ان f de θ
وهاد اف دو تيتا اش كتساوي هي الحاجة اللي باقية هنا هي هادي تيتا دو بوان كتساوي هي موان جي ار كوساينس تيتا على موان جي ار كوسينس تيتا بلس كا على ام سينس تيتا إيكال زيرو. مزيان قالي متخيليه هادي ياك متخيليه هادي هادي بوصل تبان معايا مزيان كيفاش غنمونطخيها سهل كيما قلتلك ياك اي بوتيت oscillation alors غتولي هنا تيتا إيكال تيتا فوازيناج نكتب لي هنا فوازيناج تيتا ان إكيليبر ان نورمالمون كنشدها تيتا إكيليبر ان نكتبها غير تيتا إكيليبر صافي بلس واحد بيتيت إسيلاسيون. مزيان الوغ شنو كاين هنا شنو كاين سهل دونك حنا شنو عندنا في إيكواسيون ديفيرونسيال عندنا تيتا دو بوان يعني تيتا دو بوان اش كتساوي هي اشتقاق هادي تيتا إكيليبر ان بلس مزيان وشنو قلنا عليها شحال كتساوي زيرو هي ديجا قلنا عليها هاي قلنا في تيتا دو بوان اي نقطة في إكيليبر إلا اشتقينا جبرات كتساوي زيرو صافي هاي وبينت لكم علاش دونك هادي عطينا هي تيتا دو بوان كتساوي اشتراك علاش شي صافي قبل على هذا هو الميكانيك شنو غدير هذا هو الميكانيك قبل عليه ساهل دابا فين بدنا تيتا دو بوان نديرو على الشكل هذا مزيان هاهي تيتا دو بوان نكتب على الشكل هذا صافي نكتب على الشكل هذا اللي هو جي ار كوسينس تيتا بلس كا على ام سينس تيتا إيكال زيرو. مزيان دابا شنو غنفكر فيه واحد معايا مزيان المهم نحاول نخليها هذا علاش حيت كذا مخلي تيتا دو بوان ياك كنحاول نخليها دونك راه كتساوي ولا كنحاول نخليها منحاولش نبين عليهم دابا انا نكتب تيتا دو بوان ياك غنستعمل هادي شي لعبة أخرى غنستعملها ولكن معرفتش نشوف غنستعملها دونك إلا حطو هنا شنو كاين هنا كا على ام ياك كا على ام اش داير يعني بعمل بكا على ام شنو لاحظ معايا مزيان كا على ام فيهاش بعدا هو الأول وفيهاش كامل دونك خاصني نعمل كا على ام دونك كا على ام خاصني نعمل بها دونك بلس كا على ام اش كتساوي هي سينس تيتا موان جي على ار ام على كا كوسينس تيتا ياك اش إيكال زيرو. كنلاحظ واحد الحاجة شنو هي هادي كتساوي طونجونت تيتا إكيليبر هادي كتساوي طونجونت تيتا إكيليبر هي صاحبي هاي طونجونت تيتا إكيليبر كتساوي هي صافي كتساوي بلس كا على ام كتساوي سينوس تيتا موان طونجونت تيتا إكيليبر في كوسينوس تيتا ياك إيكال زيرو. الوغ
سير نكملو. عندنا تيتا بلوس كا على ان سينوس تيتا. شنو كنعرف على تيتا إكليبر هو سينوس تيتا إكليبر هو على كوسينوس تيتا إكليبر. كوسينوس تيتا بطبيعة الحال إيكال على زيرو. الحل الموقع ديالي غنساوي اش بلوس كا على ام. دونك هادي فهادي عطيني اش سينوس تيتا. إلا حطيت عليه فعندنا جوج حوايج، لا تيتا إكليبر ولا تيتا. دونك هادشي غادي يبان ليكم في البلايص. موان سينوس تيتا إكليبر كوسينوس تيتا ماشي كلشي علاش على كوسينوس تيتا إكليبر إيكال زيرو. إلا حطو معايا هادي هاد الحاجة هادي كدايرة اش كتشير ليكم، هادي كتشير لاش واحد العلاقة اللي كنتي جا عارفينها في المواد هي سينوس. متقوليش خاصني نعرفها، خاص تعرفها حتى تكتبوها بأدريس ان. أدريس ان فيه هاد الحاجة هادي سينوس ديال سينوس. العلاقة هي اش، إلا كان سينوس ا هو بي فهي سينوس ديال ا كوسينوس بي موان سينوس بي كوسينوس ا. صافي نفس الحاجة غنديرها هنا. دونك فين هو ا وفين هو بي. اللي كتبت به السينوس هو ا، يعني تيتا هي هادي، يعني هادي هي ا ياك. يعني بحال قلنا سينوس ديال تيتا هو تيتا إكليبر. صافي هادي ا وهادي بي. صافي دونك كنعوضو على السينوس بهاد الفالور هادي. صافي مزيان. دونك تقولي على اش تقول على تيتا دو بوان تيتا دو بوان بلوس كا على ام. هنا واحد مزيان، واحد مزيان هنا. شوف هنا واش نعوضو في سينوس تيتا إكليبر. سينوس تيتا موان تيتا إكليبر هي سينوس تيتا موان تيتا إكليبر. صافي مزيان. وهنا كوسينوس تيتا إكليبر إيكال زيرو. ساهل. شنو باقي دونك سيدي صافي. الوغ هادي خاصنا تسوي شي حاجة مزيان. شي الحاجة خاصنا نلاحظو معايا مزيان. غنشوفو هنا قالي واحد الحاجة، قالك ان فوق ديرها ديفلوبون ليميت اوتر دو لا فونكسيون اف ديتا وفوازيناج دو تيتا إكليبر. الفوازيناج تيتا إكليبر تقدر تستعمل ديفلوبون ليميت دو لوغ. واش ندير فيه؟ شوف سينوس اكس على زيرو في اللوغ ان هي اكس ولا لا؟ ديجا عارفة هادي. دونك نفس الحاجة نطبقها هنا ياك. باش تعطيك هادي شنو كنشوف باش تعطيك هادي تيتا موان تيتا إكليبر. كنشوفو هنا هادي هي اكس ديالي، هادي هي اكس ديالي، هادي بالها هي اكس ديالي. صافي دونك الوغ غنديرها بين قوسين سينوس تيتا موان تيتا إكليبر. اش كتساوي هادي؟ الفوق هي هادي فاصلة زيرو راه هي تيتا كتكافئ ليا تيتا موان تيتا إكليبر. هنا كتكافئ ليا. سير كنحاول نعوضها هنا. تولي اش هي تيتا دو بوان بلوس كا على ام فوا اش تيتا موان تيتا إكليبر. تيتا موان تيتا إكليبر على كوسينوس تيتا إكليبر إيكال زيرو.
مزيان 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 مزيان. دونك لاحظ معايا مزيان، تيتا موان تيتا إكليبر ها هي، ياك هاهي تيتا دو بوان هاهي، لاحظ معايا كلشي خرجتو ياك، تيتا دو بوان ها هي وكا على إم ها هي. دونك إلا لاحظتو معايا أن هادي راه هي هادي كتساوي، دونك هادي هي أنسو كوسينس تيتا إكليبر ياك. دونك لاحظ معايا عندي كوس تيتا ياك، إلا جيت لي بقلوب تولي هي هادي كوسينس تيتا كتساوي واحد على جذر واحد زائد عطينا طونجون وكاري تيتا. مزيان. درت المقلوب غتولي عندي اش هي واحد على كوسينس تيتا كتساوي جذر واحد زائد طونجون وكاري. داكشي لي نحاول ندير صافي. ألو ولا واحد على كوسينس تيتا عفوا كوسينس تيتا يكيليبر هي اش هي واحد على جذر واحد زائد طونجون تيتا إكليبر. مزيان وكاري. مزيان. إلا درنا المقلوب ألو كوسينس تيتا إكليبر يقال اش أنسو كوسينس تيتا إكليبر كتساوي هي جذر واحد زائد طونجون وكاري إكليبر صافي. دونك اشنو عندنا حنا؟ عندنا واحد على كوسينس تيتا. دونك غنحاول نعطيها بالبال، نعطيها لا فالور هادي غتولي اش إل دوفيان غتولي تيتا دو بوان بلوس كا على إم ياك. هادشي في الجذر ديال بلوس طونجون كيبدا واحد على كوسينس تيتا إكليبر غتساوي هي طونجون تيتا إكليبر. مزيان. تيتا موان تيتا إكليبر ماشي كيساوي زيرو. المهم راح نحسب عليه على داكشي لي باغي إكليبر هو المهم نحاولو ندير إكليبر إكليبر المهم إكليبر هنا حنا ديما خدينا صافي ديما قالك conclure la constabilité de la position. علاش نجري la stabilité de la position d'équilibre تاع بون دابا ندير لا بوزيسيون ديال هذا لي ستابيليتي. مزيان. الو خلينا نرمز ليه نقلو شنو قلت لك قبيله. قلت ان تيتا كتساوي تيتا إكليبر بلس واحد بليتي أوسيلاسيون، يعني أو بليسيلاسيون شنو كتساوي دونك تيتا موان تيتا إكليبر إلى لا بلي أوسيلاسيون هادي هي دونك نعوضوها قلنا تيتا حنا درنا في العوض ياك. المهم مكناش بلس بوتي أوسيلاسيون. ألوغ تيتا موان تيتا إكليبر شنو كيساوي بوتي أوسيلاسيون نعوضوها هنا تولي اش تيتا واحد تيتا دو بوان ياك هادي ياك. ألوغ تيتا دو بوان شنو كتساوي هي تيتا إكليبر دو بلوس يعني هادي فيغ زيرو غتولي هنا تيتا دو بوان إيكالو بوتي أوسيلاسيون. التاني تيتا دو بوان نعوضوها بهادي وهادي نعوضوها بهادي نابليكا بيجي صافي. هادي الأولى هادي التانية صافي. مزيان سا مارش. دونك نعلمها ليكم هنا هادي هي التالية وهادي هي
نتمنى أن شيء شوية بان لكم. المهم حنا غلطنا في والله الشيء الأول درنا حيت قالك أول حاجة بين لي هادي بين لي ستابيليتي، أنا متبش هاد العام هادي. المهم سير دابا راه غتولي عندنا هادي بلوس كا على إم جابر أن بلوس طونجون إكيليبر إيكال زيرو. دابا هاد طونجون تيتا إكيليبر وكاري شناهي؟ كنعرفو على أن ولا ديجا في كتساوي طونجون تيتا إكيليبر إيكال إش كتساوي إش على إش على آر. ها هي ديجا طرق هنايا، ها هي بحال هكا، ها هي جي ار بحال هكا ياك. غنحاولو نعوضو دونك إلا درنا هادي أوكاري ديال هنا أوكاري غنديرو هادي كلها أوكاري صافي، غتولي عندنا اش تولي لنا بلوس كا على إم لغاسين اش لغاسين واحد زائد هذا أوكاري في ار كا كل أوكاري في بليس لغاسين كلا زيرو صافي. دونك هو التمرين ديالنا، ونتمنى أنه عجبك. ودابا ستابيليتي ياك بما أننا دونك على بالو بوزيتيف alors la position θ équilibre 1 est stable. كون دابا تلاقينا نيجاتيف راه نقولو انستابل، بما أننا تلاقينا بوزيتيف فغنقولو ستابل. دونك هذا هو الفيديو ديالنا، ونتمنى أنه يعجبك. والامتحان صافي راه سهلة كما راكم تلاحظوا هنا، ونتلاقاو فيديو آخر إن شاء الله.